عيالي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم في حلقة جديدة من برنامجكم عيالنا. اليوم تشوفون ما شاء الله المكان كلكم شايفينه وكلكم عارفينه، لو انه في تغيير الحين، ولكن ما زال الخباز هو الخباز، وما زال الخباز اللي نعتمد عليه في ريوقنا خاصة وفي عشاننا لما يخبز لنا الخبز. دايما العجب في العينة اللي يسويها، العجب في الدلقمات اللي يدلقمها اللي يطلعها كلها نفس القياس، وهذا شيء يعني عجيب. لكن انا لما جربت حسيت ان أنا لما تكون صغيرة احس انها صغيرة في يدي، لما كبيرة شوية احس انها كبيرة، لما وسطية اقول اي والله خوش شيء. وبعدين طريقه يرقون هاي العين، يرقونه بالمحلاي بطريقة، وفنانين يعني. انا حاولت الحين ارق لكن ابى اسويها بنفس الطريقة، صعبة شوية. وهذه طبعا اللي يخبزون به، وهذه كلها معروفة يعني. احنا ما نستغني عن الخباز. اتريا عيالي بس يجون عشان بعد نعلمهم الطريقة الصحيحة. يعني كلكم شفتوا الخباز، ومعظمكم شرى خبز من الخباز. أكيد. عدل. زين، الخباز أول شيء يتكون في الأساس من التنور. والتنور أول كانوا يحطون حطب علشان يولع، عقب صاروا يستعملون الغاز اللي هو الكيروسين، نسميه الغاز، احنا نسميه الغاز مو الغاز، الغاز. وبعدين عندك أول شيء الطحين، أهم شيء في الخبز الطحين، هذا هو الطحين. عدل؟ الطحين يحطون مع ماي يعينونه، وعقب ما يعينونه يصير عينه هالشكل، هاي العينة. زين؟ وبعدين يقوم خباز، ما اثنين ثلاثة في الخباز المخبز يعني. إيه، واحد يشيل مثلا القد ويحرك هالشكل، يدلقمها، يسوي كرة، ولازم يصيرون قد بعض، يعني مو كل واحد، يعني احنا مساعة اشتغلنا كل واحد يسوي عوده صغيرة. هذه حجم واحد من الخبز اللي هو نسميه الخبز الصغير العادي. تبي خبز دبل، الدبل اللي هو أكبر شوية، ويحطون فيه سمسم عليه، وينقشه بعد بهاللون مثل البشور، وعقب يحطها في التنور. عدل؟ عاد هاي طبعا أغلى شوية، هاي بوانتين ودي بوانة. هذه الخبز خمسة، يعني خمس خبز ربية. وهذا شيء زين، ترى ما نحصل في أي مكان ثاني في أي بلد خمس خبز بربية، ما نحصل، وللحين مستمرين عليه من زمان. أول بعد 10 خبز بربية، وشوي شوي صار 5 خبز بربية. يعني الواحد يقدر ياخذ بربية خبز 5 ويحط له، طبعا الخباز يبيع باجلة، يبيع باجلة مثلا، عدل؟ يقوم الباجلة هذه وهاي الطاسة، يقوم يحط باجلة باجلة خبز مع باجلة، وخلاص تعشيت، شربت على استكانة شاي بس. في الريوق بعد نفس الشيء. زين، عقب ما يدلقمهم، عقب ما يدلقم هذول ايش يسوي؟ شو يسمونه؟ يرقهم، يسوي رجيجه، يرجع، يحط هاللون، وهاي يسمونه؟ الرقايه. مو الرقايه، محلاي. محلاي، يقول محلاكم يا محلاها، محلاي. حط فيه شوية طحين عشان بسرعة يصير. هو عنده طريقه طبعا بسرعة، ويسوي اكبر شوية، عدل، ولين رقه وصار كلش رجيج، صار رجيج يعني. هاي رقه شوية، ويهبس عليه شوية. انا طبعا ما اعرف، بس الخباز ما شاء الله عليه عنده خبره. وعقب ما يصير رجيج يقوم ياخذ هذه اللي حطها، اللي حط عليه الخبز، طبعا عريضة تصير كذي، لا ادنى، وعقب يمسكها من تحت مني، ترى حار التنور، يعني يبي له واحد نشيط. وش كثر يسوي من الخبز هو اليوم في اليوم؟ وايد، وصل عند ناس، فاي ياخذ هاي، طبعا هاي لاصق، تكون لاصقه على، وياخذ داخل كذي تلصق لين نضعت. خذ هذه يسمونه، يسمونه. منقاش. منقاش، هاي المنقاش، منقاش مال الخباز غير المنقاش اللي عندكم في البيت اللي يشيلون بالفحم. ها فهذه من تشوف نضع شاله ناضي، قام وطلع برا خبز ناضي. انا ترك شوية لان انا هم خباز. هذا هو الخبز وناكله. يلا هذا الحين ابيكم اي واحد عنده سؤال عن الخباز يقوله. هذا المهم نحن لما عند الخباز طبعا ما ندش داخل، لذلك تشوفون عند كل خباز عندنا حاطين عليه من نوع الشبك علشان ما يدشون داخل، لانه ممكن يحرقهم، يمكن يضايقون الخباز. والخباز خاصة في الصيف مشاهد النار، يعني يوقف عند التنور، هذه ضوء حارة، واحنا صيفنا ما يحتاج يعني توصل 35 40 45 50 درجه، وهو مسكين طيب وانتم هناك تصرفون عليه. فاحنا لما نوقف عند الخباز نوقف بأدب وكلنا ننتظر دوره. وبعدين شفنا حرمه مثلا نجدبها، شفنا واحد معاق ولا شيء نخليه قبل، شفنا انسان كبير في السن نجدبه، واحنا نوقف واحد ورا واحد ولا نصارخ ايش عليه، عطني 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 عطني، هو بيعطيكم ويوزع عليكم. فهذه هو الخباز. احنا نبيكم انتم تجربون بروحكم. خلينا نعزكم شوي هذه هذه ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. حطوا هني، يلا كل واحد منكم الواحد يشيل ويدلقب لي، ابي مدور، تقدرون تسوون مثلهم والله لا. ايوه دلقوا لي. ايه هاللون. روح شوف، حط عليه شوي. ها شوف شلون نسويهم متساويين. ها حتى في البيت ساعدوا امكم بعد بهالطريقة. ها استوت، ها غيرها. ها يلا يلا الحين ابيك ترقين، تعرفين ترقين؟ ايه. يلا هذا شلناه. بس عافية تمام. هذا اللي بعده. ما عليك شيخه، رقيه شوي عشان شغله خبازه بعدين. ايوه استوت. بعد رقيها اكثر، رقيها اكثر. عاد مو وايد عاد عليها، شو تسبتون فيه انتم؟ يحتاج قوة. أنا بسوي أكبر شيء. زين زين رقتيها؟ زين تعال الحين خبز. باقي. ها باقي؟ اي طبعا لازم تسوي رجيم، بس حطي وايد، يلا هبسي عليه شوي قوة عشان بسرعة اي تسيح تسيح. إيه. عيالنا عرفنا مهنة الخباز، لكن نحط في اعتبارنا انها هي مهنة شاقة متعبة، مشاهد الضوء ويفتح من الفير، من أول ما يأذن الفير إليه مثلا الساعة 9:10، عقب يريح، الظهر بعد يفتح، بعد يخبز، قبل المغرب بعد يفتح، وتبي يكون الساعة 9:10 في الليل. مهنة شاقة ومتعبة وحار خاصة في الصيف. فإحنا مثل ما قلت نتأدب لما نيجي عند الخباز ونحترمه ونحترم مهنته وما يقصر، والله يدوم علينا إن شاء الله الخير. نشعل جمرة بعد الجمرة وننفخ فيها صوت النور، وننفخ فيها صوت النور، قبل النجمة يصارخ فوق وتلقانا يم التنور، وتلقانا يم التنور. نشعل جمرة بعد الجمرة وننفخ فيها صوت النور، وننفخ فيها صوت النور، قبل النجمة يصارخ فوق وتلقانا يم التنور، وتلقانا يم التنور. أنا أعجن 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 ما يزيد المي على طحيني، وانا اسوي منها كورة وقايسها بجفي وعيني. انا اعجن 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 ما يزيد المي على طحيني، وانا اسوي منها كورة وقايسها بجفي وعيني، وانا احورها بهالصورة من غير ما حد يوصيني، وانا ادخلها وانضيها واسحبها بصيخي ويداني. عيالي شفنا الخباز وصار لعابكم يمكن شوية، ها؟ لأن نسوي ساعات أشياء قصة الخبز لما يكون حار. انا على فكرة احب الخبز الحار مع الجبن هاي اللي ما اقول اسمه، ما يحتاج. قصة بالشاي الحليب لذيذة. زين عيال، عقب ما شفنا احنا الخباز، ما طرى عليكم شيء تقولونه، امثال، حاجة، شيء؟ ها تفضلي. خبز خبزتي اكليه. خبز خبزتيه اكليه، ايش معناها؟ خبز خبزتيه اكليه يعني انه ما يصير مثلا اخبز شيء بعدين ما اكل، بعدين ما اكله. بس على الخبز حق اي شيء. ها يقول لك خبز خبزتيه مثلا، يقول لك طبخي شيء، سوي لي بيض الطماط مثلا، سويتي ولا ماصخ، والله ما حطيت فيه شيء يعني. يلا عاد خبز خبزتيه كله، مو انت اللي سويتيه، غير شيء غير الاكل بعد. رحت مثلا قالوا لك طلعتي برا، وقالوا لك لا تطلعين برا، ولما طلعتي صادت شيء، عضت كلب، والله دعمتي حنصوص، والله شويتي. ها خبز خبزتيه كله، ما قلنا لك تطلعين، شلون طلعتي؟ خبز خبزتيه كله يا حبيبتي. يلا زين، من عنده شيء ثاني يقول لنا بعد؟ تفضلي. عط الخباز خبزك لو كان نصه. عط الخباز خبزك لو كان نصه، يعني تعطي الخباز خبزه وياكل نصه، شلون يعني؟ عيالنا شاركونا. عط الخباز خبزك لو كان نصه، شلون يعني؟ ما عرفت انا. اقول لكم انا. ايوه تفضل عبد الله. يعني اذا واحد انت تتعبث بالكهرباء ومرة واحدة شابطك، إيه؟ بدل ما تسوي شيء روح نار كهربائي وعطاه فلوس ما عليه، لكن ما يصير لك شيء، صح عبد الله؟ يعني لا تخسر في شيء وانت ما تعرفه، يعني لو احنا كنا نعرف كل شيء كان ما نادينا لا الكهربائي ولا اللي يصلح البيبات مال الماي ولا شيء، ولا ما نحتاج حق احد، واذا مرضنا نتعالج بروحنا، اللي بنسوي البيت بروحنا نسوي هندسة، لا كل واحد يعرف الشيء، الناس ما حد اشتغلوا. الله سبحانه وتعالى وزع الارزاق على الناس واعطاها كل واحد مهمة. انادي كهربائي يصلح لي، انا لي واحد مال الماي يصلح لي، انا لي واحد يبني لي، بناي مهندس هالشكل، مو انا اسوي كل شيء. فعطى الخباز خبز، بتسوي شيء وتخرب عقب وتخسر بزات اكثر من اللي تعطيهم اياه، فهذا شيء. بعد من عنده شيء بعد؟ بعد عندنا بعد اظن مثل بنقول لكم، حطوا بالكم زين. ايه يقول كل من ير الضوء صوب قرصة. الضوء هني محطوطة، واحنا كلنا عندنا خبز اللي ما نضى، كل يسوي الضوء يدنيه، والله يدني خبزه عند الضوء، بس هم هذه هو المعنى من المثل. كل اي نعم كل يعني مثلا، عرفتوا انتم؟ تعرفون ايش معنى كل ير الضوء صوب قرصة؟ يعني واحد مثلا عنده عيال قاعدين ومعاهم عيال عمهم وعيال خالهم، وقام وقال شيء ولا حد عرفه، قال حق ولده تقول مثلا، قام الولد قال انا قلت ايه كذا انه ولده من هذا، قال تعال، فكل يعني عرفتوا؟ ولا طبعا معاني كثيرة اكيد، يعني اللي يرسين بعد يعرفون معاني. بعد في مثل واحد اخير بنقوله، يقول اللي يده في النار مو مثل اللي يده في الماي. اللي يده في النار مو مثل اللي يعني انت يدك في الماي البارد ما عادي، واللي يده في النار كله واحد، شلون يعني؟ تفضل يا نور. يعني مثال انا يعني في صديقتي عندها مشكلة وتقول لي ترى انا يدي في النار وانت يدك في الماي، يعني انت ما تعانين مثلي. يعني انت هي قالت لك مشكلتها هي ما عليه بسيطة، انت بس تستسمحي منهم مثلا وخلاص، انت بس سوي روحك كأنك ما تدري ايش دراك، هم قربلوني وطقوني اللي يده في الماي غير، يعني انا اللي معاني من المشكلة، انت اللي يعني ساعة اي والله لا كذي سوي كذي، لا انا اللي تعبان، عرفتي حي؟ زين نريحكم شوي ونقول قصة. تبون قصة؟ يلا كلنا مع بعض صلوا على النبي محمد، اللهم صل وسلم على محمد. قصتنا عنوانها أتعلم غيرك يا جاهل وتنسى نفسك. هذه كان في حمامة، تبيض بيضتين، تقد عليهم، وكل من ياها ولين فرخت ياها من ثعلب. قال لي يا حمامي اعطيني الفريخات مالك، والله ترى باكلك انت وفريخاتك. تقوم وتقطع عليه فريخاتها وياكلهم ويمشي. قالت انا ليش ما اروح فوق الشجرة ما بيجيني مثلا. راحت فوق الشجرة، طلعت بيضتين، نامت عليهم، طلعوا فريخات اثنين، كبروا. تمت مسكينه. يا الثعلب يا حمامه يا حمامه. قالت له نعم نعم، قطي فريخاتك علي والله باركب لك فوق الحين وباكلك انت وحمامك. قامت مسكينه وقطت الفريخات. عقب فترة بعد باضت بيضتين، فقسوا هالبيضتين، طلعوا حمام صغار. صرت تصيح، جالسة تصيح. من هي اللي تصيح هذه؟ حمامة. ياها ابو قردان، طير كبير دايما يعيش على البحر. يا هلا يقول يا حمامه ايش فيك حزنانه؟ قالت يا ابو قردان انا متقربله مع هاي الثعلب من يكبرون فريخاتي، يعني قال لي قطي فريخاتي والله بركب لك فوق وباكلك انت وفريخاتك، اقوم اقط على الفريخات، شو اسوي عاد؟ ما تمت عندي فريخات. قال والله انت يا حمامه يعني شو اقول لك انت؟ دقيه ما تفهمين يعني شلون انت يلا. قالت لي يعني شو اسوي؟ شو اسوي؟ قال اصلا الثعلب ما بيقدر يصعد لك على الخلا، خلا طويلة، شيره طويلة، ما يقدر، بيصعد بيصعد بيطيح. قالت لا اخاف، قلت اقول لك لين ياك قولي له انا هم اعطيتك فريخاتي، واذا انت فيك خير في امك خير اصعد لي فوق. يعني مو نقول كذي؟ زين. قالت يا والله فكرة، واصلا حتى لو ياك طيري بعد تيسين تسوين تحزنين، يعني الواحد لازم يفكر فكر. زين. مستانسه الحمامة وتغني انا حمامه الحلوة انا حمامه، ولا هي الثعلب يا حمامه يا حمامه. قالت له نعم لبيك. قالت قطي فريخاتك والله بصعد لك فوق وباكلك انت ويا فريخاتك. قالت كع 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 كع. قالت شفتي حمامه تكعكع؟ كع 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 كع. الحمامة غير بعد مقروط بغرط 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 بغرط. اذا فيك خير اركب. قال لي ياه شو الكلام هذا؟ قالت يلا انا اقول لك فيك خير. قال بركب. قالت له اركب، تبي الفريخات اركب. بس يفكر قال الحين اركب بس وين؟ الجذع طويل وين اصعد؟ وتصعد شوي شوي ويدبق تقول كع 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 كع. شفتي حمامه كع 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 كع. قام حاول مرة ثانية ركب فوق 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 بوم. شفتوا اللي طاح له في الكرتون صار نيوم على راسه. ها يلا يا ثعلب. قال ها انت من علمك هالفكرة؟ انا عارفك انت ما تفكرين ولا شيء، انت دقيه، من علمك هالفكرة؟ قامت بعد استانسه، علمني ابو قردان. حد يعلم علم؟ قال له بعد. قال زين الحين اروقك يا ابو قردان. وراح يدور ابو قردان. ابو قردان وين كان ابو قردان؟ في وين؟ البحر. على البحر، يا يلقط ديدان وياكل. يا الثعلب ابو قردان. قال له نعم يا ثعلب. قال له ابو قردان لين ياكل هواء من الشمال شو تسوي؟ قال اذا يعني الهواء من الشمال اطالع جنوب. قال اذا ياكل هواء من الجنوب قال اطالع شمال. قال اذا ياكل هواء من الشرق قال اطالع الغرب. قال اذا ياكل من الغرب قال اطالع الشرق. قال اذا ياكل هواء من كل مكان شو تسوي؟ قال احط راسي تحت واحط جناحيني فوق هالشكل واغطي روحي. قال انا ما فهمت، روني شلون؟ قال روي. حط راسي تحت وحط جناحيته فوق ويهجم عليه الثعلب. قال لا تعلم غيرك يا جاهل وتنسى نفسك، فأنت علمت الحمامة لكن ما علمت نفسك. فالإنسان لازم هو يكون ذكي، مثل ما يعلم الغير ولازم يفكر. احنا الله سبحانه وتعالى أعطانا العقل شلاه يفكر فيه. يعني الحين الأوروبيين والغربيين اللي اخترعوا هالمخترعات مو مثلنا، فاحنا لازم نستعمل عقلنا عدل. يلا عيالي الحين ننتقل معاكم إلى لعبة شعبية. قوم يا شويب، قوم يا شويب. عيالي، هذه كانت آخر فقرة عندنا في برنامجنا اليوم. للقاء باكر إن شاء الله بإذن الله، وحنا نقول لكم إلى اللقاء ومع السلامة.